वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फी मक़अद सिद्क़िन इन्द मलीकिन मुक़तदिर। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लमल क़ुरआन। खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान। الرحمن علم القرآن خلق الإنسان. علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان.
صدق الله العظيم.